السلام عليكم. هاد لا فيديو غتكون قصيره غنشوفوا فيها كومون انستالي لونفيرونمون بيتون بور لا داتا ساينس، باش ان شاء الله في لا فيديو الجايه نتلونساو ونشرحوا كل بيبليوتيك بالديتاي. دونك بور l'installation de Python عندنا دو ميثود، سواء l'installation direct في السيت اوفيسيال python.org. فهاد l'installation كتلقاو لي موديول ستاندار مثلا الانبوت والاوتبوت. مي كما قلنا في لا فيديو الاولى، بيتون عندها بزاف ديال الاستخدامات، سواء في الويب سواء في الديفلوبمون سواء في الماشين ليرنينغ وبيان سور في لا داتا ساينس. دونك داكشي علاش كنحتاجو اون ديستريبيسيون اللي كتكون جامعه لينا لي باكيج ولي بيبليوتيك كاملين اللي غنحتاجو في الخدمه ديالنا. وهنايا البيبليوتيك اللي معروفه هنا في هذا الدومين هي اللي هي اناكوندا. دونك بور لانستالاسيون غتلقاو هاد اللين هذا في لا ديسكريبسيون ديال الفيديو. دونك بور لو تيليشارجمون كنكليكيو سور داونلود. دونك ابخي غادي نختاروا اش من انفيرونمون اللي عندنا، واش ويندوز ولا الماك ولا لينكس. دونك كل واحد غادي يختار السيستيم ديكسبلواتاسيون اللي هنايا، واش 32 بيت ولا 64 بيت. دونك ابخي لانستالاسيون، هنا لانستالاسيون غتاخد شويه ديال الوقت، فيه ابوبخي واحد 500 ميغا. دونك لانستالاسيون عاديه ابخي تيليشارجمون غادي نكليكيو عليه. دونك ابخي غنديرو نيكست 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 عادي جدا بحال كنستاليو اي بروغرام. دونك ابخي ما غيسالي لينا لانستالاسيون ديالو، ابخي ما غيسالي لانستالاسيون ديالو غنلونسيو اناكوندا. دونك غنتسناو يتلونسا. دونك هادي هي لونفيرونمون ديالنا. الا لاحظتوا هنا كيكونوا فيها بزاف ديال لي فونيتر. باغ اكزومبل هنايا عندنا جوبيتر لاب، جوبيتر نوت بوك، عندنا الفي اس كود، عندنا سبايدر. غادي نحاولوا نجيو نناقشوا دغيا هاد لي سيبور كاملين، شنو هو الفرق بيناتهم، باش ناخذوا واحد الصوره علاش كيصلحوا. دونك هنا بور لونفيرونمون دو كوداج اللي خصكم تعرفوا انه كاينين دو تيب ديال لونفيرونمون دو كوداج، سواء اننا كنخدموا بواحد لي دي او اللي هو ليديتور دو كود، او اننا كنخدموا بالنوت بوك. دونك هنا بور ليديتور دو كود مثلا بي شارم ولا في اس كود، دونك هنا كيكون كتكتب كود ديالك كيتيكزيكوتا ديريكتومون. بينما هنا حنا في الدومين ديال الداتا ساينس كنفضلوا اننا نخدموا بالنوت بوك. النوت بوك بحال باغ اكزومبل جوبيتر ولا جوجل كولاب. دونك هنا غنحاولوا نشوفوا جوبيتر ونحاولوا نخدموا على جوبيتر. دونك باش لونسيو جوبيتر غادي نمشيو للانترفاس ديالنا وغادي نلونسيو جوبيتر باش نشوفوه. دابا في هاد لا فيديو كما قلنا نحاولوا نديروا غير واحد لا فيو على لونفيرونمون، باش ابري في لي فيديو جايين نجيو نفصلوا كل حاجه بوحدها. دونك ابري ما لونسينا النوت بوك ديالنا، دونك كيعطينا هنا لي فيشي كاملين اللي كاينين في البيسي. باغ اكزومبل نختاروا البيرو ديسكتوب ونكريو واحد نيو، نديرو بايثون 3. دونك هنا كتجي لنا الانترفاس ديال جوبيتر. هنايا قدرنا نختاروا باغ اكزومبل هنا السميه ديال الفيشي ديالنا، نقدر نبدلوها باغ اكزومبل نختاروا شي سميه هنايا. دونك هنا كما كتلاحظوا كيجيونا لي سيلول ديالنا هما هادو علاش كنخدموا. دونك لونطري الى خصكم تشوفوا هنا باش نكونوا خدامين في هاد السيلول، خصها تكون جاي عليها هاد الريكتونغل هذا بالخضر. دونك باغ اكزومبل كتبوا هنا برانت ونكتبوا شي ميساج. دونك كما كتلاحظوا فاش كنديروا اكزيكوتي دونك كيطافيش لنا الميساج ديالنا. الا بغينا نديروا باغ اكزومبل شي اوبيراسيون 2 + 3 ونديروا اكزيكوتي، دونك هنا بما ان خدامين في الريكتونغل الخضر دونك غتعطينا 5. هنا الا بغينا نرجعوا باغ اكزومبل الريكتونغل الاول السيلول الاولى ونبدلوا الميساج ديالنا. دونك نجيو لهاد الريكتونغل هذا لهاد السيلول ونبدلوا فيها الميساج، دونك كيتيكزيكوت لنا الميساج اللي عليه الريكتونغل الخضر. دونك هادشي اللي قدر يتقال هنايا في هاد لا فيديو الاولى. هنا بغينا غير باش نوجدوا لونفيرونمون ديالنا، باش لي فيديو جايين نبداو خدامين على النوت بوك ونشوفوا نحاولوا نديروا واحد الكراش كورس على بيتون، نعرفوا اهم الحوايج اللي غادي نخدموا بهم في بيتون في هادشي جاي. عاد ابخي نجيو نفصلوا لي بيبليوتيك ديالنا. هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. المهم نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.